سابقا كان اسمه دوار الجحش، سبحان الله شالوا الجحش، شوفوا ايش حطوا مكانه، صار اسمه دوار الجامعة. هاي التصميم عبارة عن ايش؟ شايفين يا شباب؟ كان في جحش هون، هلا صار في طلعوا مجموعة من الكتب والاسماء العلمية. هذا عبارة عن كتب ابن النفيس، جابر بن حيان، ادريس، ابن خلدون. شوف في كتب فوق بعضها. ايه ما شاء الله ما شاء الله. شايفين شباب؟ شوفوا سبحان الله. يعني بدك كتب مشان تحوله من دوار الجحش لدوار الجامعة، صح ولا لا؟ يعني هلا صار اسمه رسميا اشو؟ دوار الجامعة صح؟ ما سموه دوار الجامعة. دوار الجامعة. هون كان دوار الجحش الاب. ايه هلا هن عملوا الكتب مشان هون كان الاب، هون مشان تنتفي صفة الجحش عن الدوار، خلص صار دوار الجامعة. والكر وين كان؟ كان في شيء للكر هون بحوس؟ هلا ما اظن هون كان، لا. دوار الجحش. هالشي ابو عاشا عجبوك؟ والله كتب؟ كتب كبار بس إيه. ما يخلصوا. يا معلم هاي كنت بالجامعة. اللي بده يقدم امتحان بهدول مصيبة. والله يا ابو حسن ظريف. ابو خالد انا حاسس انه في رسالة، يعني كان هو حاطين هون صنم للجحش. ايوه. قام هلا صار حاسس انه في رسالة انا بالموضوع. استبدلوا الصنم بالثقافة، بالعلم، بالفهم. يعني يا ابو حسن، يعني بالعلم تبنى الدول مو بالجحاش. ايوه لك هذا الحكي. يعني في رسالة، الرسالة ان شاء الله وصلت للجميع اللي في الداخل وفي الخارج. معلم ايش رايك انت بالدوار الجديد؟ والله حلو ظريف مزبوط. اي والله كتب ثقافية يا زلمة. بعدين لو بسووه كبير سكرت الشارع بسوي حوادث كثير بعدين. ايوه في فكرة، هاي الفكرة، هاي الفكرة مهمة. إيه. ريحه نهر بردة، ريحه نهر بردة يا زلمة شام انا ولا لا؟ على نهر بردة عندكم بحمص؟ نهر بردة موجود. لك هدول الحماصنة عندهم كل شيء. الشام عندنا كل شيء نحن هون. كل شيء. شباب الحماصنة جابوا نهر بردة لهون. الشام من هون نحن. ابو زياد ايمن جبتوا نهر بردة لهون؟ اسمع الحماصنة يتسألوا على شعبيات بيقول لك حمصية. لك نهر بردة حمصية. من عندنا. يعني نهر بردة هلا اخذتوه انتو؟ نعم. عندنا ايه، حتى بنبعث مي من هون لحما. شو طلع يا خالد؟ ونبع الفيجي. من عندنا. نبع الفيجي شباب، لانه انا عرفت انه نشفان بالشام. نحن لسه ما بعثنا لهم المي. لا لا ما طول بالك، قاعدين على دوار وكتب وثقافة ولسه عم نعطي معلومات خاطئة. ايش المعلومات الصحيحة لك ابو خالد؟ حلاوة الجبن حموية. حمصية حمصية، نحن بنص حمصية يخرب بيت شيطانك. حموية حمصية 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 عمي حمصية. الجبن حموية. لا لا حمصية. هي خلص حمصية. حمصية. عم نحن بنص حمص نسيان انا.